خاوتي، راني عاودت وليت. شوف الفيديو هذا، اقسم بالله غير لازم يطلع من الاخر، parce que راح نفضح هذو البارونات الاستيراد، هذو اللي عراو الشعب، يدوا في الدولار بسعر البنك ويجي يبيعوا لنا عفايس بسعر السكوار. حب ربيكم بالواحد. شوفوا خاوتي، اقسم بالله غير لازم الفيديو هذا يطلع، دير له اعاده مشاركه، تروح تبارطاجيه مع اصحابك في الماسنجر، ما على باليش بيك، تيليشارجيه تعاود بارطاجيه في ال compte تاعك، ما على باليش بيك. الفيديو هذا لازم يطلع. خاوتي، قلت لكم انايا راهم يستوردوا بسعر البنك، قلت لي لا لا، انت حابس، ما تعرفش وما تقارنش السعودية بالجزائر. وانا قلت لكم السعودية راهم السيارات عندهم ارخص والتكاليف عندهم اعلى، والخدامين والموظفين تاع الوكالات يخلصوا اضعاف مضاعفه على الوكالات اللي راهم في الجزائر. و malgré هكذاك والسيارات في السعودية ارخص من السيارات في الجزائر. ما عليناش، اليوم جبت لكم الضربة القاضيه. دوك انا ال compte هذا دوك لا محتوى gaming لا والو، انا دوك نجيبها عقاب بارونات الاستيراد. دوك ندور للبنان، ندور للدواوات، نروح لتاع العلم هذوك. راكم عريتو الشعب ابن عمية، راكم عريتو الشعب. المهم اخاوتي، ما نطولش عليكم به الفيديو ما يطولش وتوصل الفكرة ثم وما تكرهوش. كولاري هذه شحال دير؟ 336 مليون، 336 مليون، و la tôle تاعها 390 مليون. وراها كولاري اللي انا رحت لكم لواحد الموقع اسمه Made in China. هذا الموقع وش فيه؟ فيه المصنعين تاع دولة الصين، هذا اللي راهم يكونتاكت هذا. اذا كانوا يعرفوا المستوردين تاعنا، البارونات تاع الاستيراد تاعنا، بالك ما يعرفوش الموقع هذا، راهم حاسبين طروحة ما نعرفوش كيفاش. وش يقول لك؟ الكولوري هذه، كولاراي والله ما نشع كيفاش يقراوها، قال لك دير 13 13000 دولار. وكي تشري هنا، ان شاء الله تفهموني، هنا هذه مسمي 13 000. هذه كي تشري من 10 حبات ل 19 طوموبيل يحسب لك 13 000، وكي تشري 20 حبة يحسب لك 12800. صحيح. وهنايا تبعث لهم، تتواصل مع مدير الصفقات في الشركة هذه، قال get the last price، تجيب التسومة الاخرى خلاص. يعني قادر تجيبها، ما عارف كيفاش، قادر تجيبها ب10,000 للحبة، 10 000 دولار للحبة الواحدة، للطوموبيل الواحدة. شحال يا خويا؟ احنا نحسبو غير 13 000 هذه، احنا ما نحسبوش اللي راه يبرم في الصفقات وشغل يجيبها bon prix وكذا، احنا نحسبو غير 13,000 هذه. شحال 13,000 بالدولار تاعنا، بالدينار تاعنا؟ هاني كنت نحسب قبيلة، دوخوني شرقوني على بال. 174 مليون، يشري فيها ب 174 مليون تستقاملو، ويجي يبيعها للطروحات تاعنا اللي ما يعرفوش يتبعوا يبيعها لك ب 380 مليون. خاه نندب، مديت 50 مليون، مديت 70 مليون، مديت 80 مليون، مديت 100 مليون، تدي هذه la somme كاملة، ما تحشمش؟ تستغل في ناس مواطنين بسطاء محرومين من السيارات. عندنا 5 سنين نستناو في السيارات، تستغل فينا هكذا، ما تحشمش؟ ها ما تحشموش؟ مش عيب عليكم؟ هذا رحت لكم غير الجيلية. اصبر، راح نوريكم واش سموها هذه، الهاربينه هذه تاع DFSK هذه ولا مش عارف. هذه على بالك مندبه كبيرة هذه. هذا على بالكم شحال يحسب فيها؟ 165 مليون. وراها الصفقة هذه، وراها، ها هي وراهي. يا كي تشري 10 حبات يحسبها لك 2500 دولار. حنا نحسبو 3000 دولار، 3000 دولار نحسبوها 3000 دولار. يا اخي هذه هي يا جماعه، انتم اللي رحتوا la maison هذه وشفتوها، ها هذه هي ولا ما هيش؟ هذه هي الهربين. شحال يبيع لنا فيها؟ 165 مليون. معليش، دوكا نشوفوها شحال دير. عادي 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 جدا، عادي جدا. اليوم نعريكم بالواحد. هذه هي يا اخي، هذه هي اللي يعرفوها. انا ما رحت شفتها وما نعرفهاش ومانيش متبعها مليح. وراها السعر؟ قال لك 2500 دولار. ندير 3000 دولار انايا، 3000 دولار يشري فيها السيد ب 40 مليون. خاوتي اللي سقسوني على تحويل العملات، روح لجوجل دير تحويل الدولار الى الدينار الجزائري، يعطيك السعر اليومي. السعر الرسمي تاع البنك المركزي تاعنا لصرف عملة الدولار. هكذا راه يدير 13,400 فرنك. شحال يشري فيها السيد؟ يشري فيها ب40 مليون. الطحان هذا شحال راه يبيع لنا فيها؟ يبيع لي فيها ب165 مليون. انا ما فهمتش التكاليف تاعكم هذه كيفاش راها دايره. ها شحال زعما؟ انا والله غير شاتي دوكا انا يجيني واحد يقابلني يحكي لي على التكاليف والحسابات، نتحداه يطلع في la télé ويطلع لنا الحساب، شحال راه يخسر وشحال راه يطلع يربح. نتحداهم كيما راهم. هذه جيلي شفناها و DFSK شفناها. بالك وقت جيت راح نوريكم واحدة أخرى ثاني. هذه الشيري التيغو 8 Pro 2024. هاي وراه يقرا هنايا. يا ودي والله روحوا للموقع و vérifiez واحد، راه قادر تلقى شغل هذا هو كنيس تاع la Chine كيما نقولوا، بصح فيه تقدر تخير شركات، تقدر تخير مواطنين. انا راني خيرت شركات، جبت لكم العروض تاع الشركات الرسميه. هذه شيري تيغو 8، هذه 18,000 اورو دولار. ها هي وراهي كي تشري ربع حبات، وكي تشري 30 حبة أو أكثر يحسب لك ب 17,000، 17,400 دولار. خويا نروح نحسبو حنايا 18,800. أنا شريت حبة واحدة. نحبش نفهم، ما نحبش نفهم l'affaire اللي راه يدير فيها هذا السيد هذا. شحال قلت؟ 18، دقيقة برك شوف السعر. 18,800، 18,800، يشري فيها ب252 مليون، 252 مليون. شحال يبيع لنا فيها يا ابن اليهودية؟ انت هو يا ابن اليهودية اللي هدر عليك هذاك. اصبر نولو الموقع هنا، نحوسو على الجيلي مال شيري. هذه شحال يبيع لنا فيها؟ 539 مليون، 540، 540 مليون، وهي مستقامت له 250 مليون ولا مش 252 مليون. درك انت تبيع لي طوموبيل و شغل راك تبيع لي طوموبيل بسومة زوج طوموبيلات على الاقل. قول 350، ادي 100 مليون في طوموبيل على الاقل، قول 400، 450، ادي 200 مليون في طوموبيل او تدي دي la somme كامل. مش عيب عليك؟ انا ما فهمتش انا علاه بارونة الاستيراد راهم يعروا فينا هكذا، راه الشعب الكل يحرق. parce que انا طوموبيل هذه 500 مليون كون نطلع لها حسابها كموظف، 500 مليون نكون نخلص 5 ملايين في الشهر، malgré ما كانش يخلص 5 ملايين. على بالك شحال نخدم عليها؟ ما ناكل ما نشرب. ال flexi تاع connexion اللي راني vérifiيت به الاسعار درك ما نقدرش نفليكسيه باه نقدر نشري لك الطوموبيل هذه. مش حرام عليكم تعروا في الناس؟ تدوا في الدولار بسعر البنك، وكاين اللي يقول لك لا لا، راهم ما يدوش الدولار بسعر البنك وراهم يدوه بال square. اما لا لا، كي عاد يدي به بال square على راه يجري 5 سنين هو يحوس على رخصة الاستيراد والضرب هذا كامل. علاه راكم حابسين هكذا؟ ما تفهموش. حبستونا المطر اللي يحكم خوه يشبرو الاكسجين في الكورونا، تبيعوا لنا القرعة ب 15 مليون، الناس تموت تبيع له فيها 15 مليون. Bavette كانت تديرها في 1000 راك ولا يبيعوا لنا فيها 30,000 وما تلقاهاش. لازم قانون تحديد هامش الربح، parce que هذو ما يخافوش ربي. واذا ما تحددش هامش الربح في جميع التجارات في البلاد، جميع المستوردين، شريت بكذا تربح 10%، ما على باليش بقسامك، انا ما على باليش بيك، عندك تكاليف ما عندكش، الله يسهل عليك. لازم تسقفوا لهم هامش الربح. ابن عمي راه يدي 200% فايدة، طوموبيل تاع 40 يبيعها ب165. شحال دا زعما؟ 40 ب80 مليون يدي 100% فايدة، 120 مليون يدي 200% فايدة، 160 مليون يدي 300% فايدة. يا لطيف يا ستار.